بدي اقول الف مبروك يا رب، ان شاء الله سلف، وبتمنى لهم التوفيق، ودائما اساسا بكل المراحل المنتخب المغربي عم بيبيض لنا وجهنا الحقيقه. اسمحوا لي بارك لمصر امبارح. مبروك لمصر. مبروك لمصر، وبدي بارك لهم على الفوز، وبدي بارك لمصر على التنظيم الرائع اللي خلونا نشوف انه نحن ب باهم شيء، اهم افتتاح، كانه يعني افتتاح عالمي للحقيقه.